تاريخ البرازيل. أنا حبيت أبتدي معاكم بتاريخ البرازيل قبل أي معلومة تانية، عشان تاريخ البرازيل بالذات مش متوفر بشكل كبير على الإنترنت، وحتى لو متوفر فيه معلومات كتير مغلوطة، فده ممكن نعتبره ملف خاص لتاريخ البرازيل نقدر نتعرف من خلاله من قرب على تاريخ البلد دي اللي ابتدى فعليا عام 1500 لحد دلوقتي. يلا بينا نبتدي. مفيش نقطة محددة نقدر نبتدي منها تاريخ البرازيل الفعلي، بس في تاريخ محدد لتاريخ اكتشاف البرازيل بوصول البرتغاليين بقيادة بيدرو ألفاريز كابرال في 22 إبريل عام 1500 لسواحل قارة أمريكا الجنوبية اللي بيعرف دلوقتي بولاية بايا، وإعلان اكتشاف البرازيل واستوطانها بعد كده. نقدر نقسم تاريخ البرازيل لثلاث فترات أساسية: الفترة الاستعمارية، العصر الإمبراطوري، والعصر الجمهوري. ومن المعروف إن قبل الفترات دي من آلاف السنين كان في قبائل هندية أثرت في تاريخ البرازيل وشعب البرازيل لغاية دلوقتي. فترة ما قبل عام 1500 قبل وصول بيدرو كابرال. قبل وصول البرتغاليين كان في مجموعات عرقية هندية مقيمة بالإقليم بتشير التقديرات إلى أن الشعوب الأولى موجودة من 60,000 سنة، وبالرغم من كده ما سابتش آثار كبيرة نقدر نستدل من خلالها على تاريخهم الحقيقي. وده طبعا بسبب كبر الفترة الزمنية وسرقة واستحواذ البرتغاليين على معظم الآثار القديمة، بس بسبب مادة السامباكي أو زي ما بيقولوا باللغة البرتغالية سامباكيس، وهي بتتكون من رواسب من المواد العضوية والحجر الجيري. تم اكتشاف معلومات مهمة حول السكان الأوائل اللي سكنوا البرازيل من 2000 ل 8000 سنة. ومع وصول المبشرين في منتصف القرن السادس عشر اتعرفوا على القبائل البدائية دي وقاموا بتقسيم وفهرسة لغات القبائل حسب أسماء كل قبيلة، وهم كالتالي: توبي جواراني، كارايبا، ماكروجي، أرواكي أو الأراوك. ودي قبائل هندية أثرت بشدة في تاريخ البرازيل من 8000 سنة. فترة ما قبل الاستعمار من 1500 ل 1530. بعد 22 إبريل عام 1500 مع وصول البرتغاليين للأراضي الأمريكية، في البداية الأراضي البرازيلية ما سالتش اهتمامهم، وكانت الإمبراطورية البرتغالية في الوقت ده مركزة على التجارة مع جزر الهند. وفي الوقت ده برضو الإمبراطورية البرتغالية كانت أصيبت بالضعف بعد استيلاء الأتراك العثمانيين على القسطنطينية عام 1453 وانتهاء الإمبراطورية البيزنطية. عشان كده الفرنسيين استغلوا الفرصة وأرسلوا سفنهم في بداية القرن السادس عشر للمحيط الأطلنطي عشان يراقبوا الأراضي الجديدة، وبدأوا يستفسروا عن التقسيم البرتغالي الأسباني اللي حددته معاهدة توردوزيلياس. وهناك أقاموا في عام 1555 مستعمرة في خليج جوانابارا، والمستعمرة دي تعرف باسم فرنسا أنتاركتيكا أو فرنسا أنتاركتيكا. لاحظ البرتغاليين اهتمام الفرنسيين فقاموا بإرسال البعثات الاستكشافية في أراضي أمريكا الجنوبية بهدف التعرف على الإقليم ورسم خرائط وإقامة اتصالات مع الهنود الأصليين. الخشب كان المنتج الرئيسي المستخرج من الأراضي دي، وكان بيستخرجوه من شجرة في الغابة الأطلسية اسمها شجرة باو برازيل أو شجرة باو برازيل، وهو من هنا اجى اسم البرازيل. الفترة الاستعمارية من عام 1530 لعام 1815. في سنة 1530 أرسلت البرتغال مارتشين أفونسو دي سوزا على رأس حملة استعمارية
لمحاربة المهربين الفرنسيين، وإنشاء بعض المستوطنات في المنطقة الساحلية، والبحث عن المعادن الثمينة هناك. عشان كده تم تعيين أفونس جي سوزا كابتن رائد، وده أضاف لصلاحياته مهام نائب الملك في الإقليم، وبقى مسؤول عن فرض العدالة المدنية والجنائية والمطالبة بأرض باسم الملك وتعيين مسؤولين للإدارة الاستعمارية. في عام 1532 تلقى دي سوزا أمر من ملك البرتغال في الوقت ده جواو الثالث إنه ينفذ نظام المقاطعات. في النظام ده بيتم تقسيم المنطقة المكتشفة ل 15 مقاطعة، وتم تعيين مسؤولين لإدارة كل مقاطعة. في منتصف القرن السادس عشر أنشأ مارتشينا فونشي دي سوزا أول مطحنة سكر، واللي كان بالفعل لغاية منتصف القرن السابع عشر المنتج الرئيسي للتصدير من خلال المستعمرة. كان نظام الزراعة هو النموذج المستخدم في النوع ده من الإنتاج، وتم إمداد الفلاحين في الوقت ده بأراضي خصبة وإجبارهم على العمل بالصخرة وزراعة قصب السكر الأحادي. في البداية استخدم البرتغاليين المواطنين الأصليين للعمل بالصخرة، بس مع زيادة تجارة الزنوج والرقيق في منتصف القرن السادس عشر أصبح استعباد الأفارقة السود أكبر مصدر للعمل، واستقبلت البرازيل حوالي 5 مليون أفريقي لغاية القرن التاسع عشر. انتهت دورة صناعة السكر بالغزو الهولندي ومحاولة استعمار المناطق البرتغالية، وقدر الهولنديين من تأسيس منطقة ليهم في سنة 1637 لغاية سنة 1644. كان الكونت ماوريسيو دي ناساو يحكم مقاطعة برنامبوكو، واللي كانت بدأت برضه في إنتاج السكر، وبالرغم من كده في سنة 1645 وبدعم من إنجلترا رجع البرتغاليين يحاربوا الهولنديين فيما يعرف باسم تمرد برنامبوكو، لغاية لما قدروا في سنة 1654 من إعادة تأسيس مدينة أوليندا باعتبارها تابعة للإمبراطورية البرتغالية. بعد كده استقر الهولنديون في أمريكا الوسطى وبدأوا في المنافسة في إنتاج السكر، اللي بدوره أضر بشكل مباشر بالتجارة الخارجية للإمبراطورية البرتغالية. وبعد كده بدأ البحث في منطقة ساو باولو عن المعادن النفيسة لغاية نهاية القرن السابع عشر، وبالفعل تم العثور على كميات كبيرة من الذهب. تميزت الفترة الاستعمارية برضو بسلسلة من الصراعات والثورات، زي تمردات المواطنين والثورات الانفصالية. من نهاية القرن السابع عشر على وجه الخصوص بدأ يبقى في مصالح متبادلة بين النخبة المحلية المتزايدة والبرتغاليين، وده خلق مشاكل كبيرة للإدارة الاستعمارية. وزادت تيمابيلا بهروب العائلة المالكة البرتغالية تحت تهديد الغزو الفرنسي للبرازيل، واللي من هنا تم تسميتها مملكة البرتغال والبرازيل وجزر الفارو. وكانت ريو دي جانيرو ساعتها مقرا وعاصمة لإدارة المملكة. من نهاية القرن ال18 بدأت عملية استقلال المستعمرات الإنجليزية والفرنسية والأسبانية والبرتغالية، وازدادت حدة النزاعات بين الحزب البرازيلي، وده الحزب اللي أسسته المجموعة السياسية المحلية، والبرتغاليين، لغاية لما استقلت البرازيل عام 1822. الفترة الإمبراطورية. تمتد الفترة الإمبراطورية من سنة 1822 مع استقلال البرازيل لعام 1889 مع إعلان الجمهورية، وتنقسم لثلاث مراحل رئيسية. العهد الأول من 1822 ل 1831، فترة الوصاية من 1831 ل 1840، العهد الثاني من 1840 ل 1889. على الرغم ان البرازيل اصبحت مملكة من عام 1815، وهي طبعا مملكة البرتغال والبرازيل وجزر الفارو، كنتيجة مباشرة
لنقل البلاط الملكي والعائلة المالكة لريو دي جانيرو. مع انتقال العائلة المالكة والبلاط الملكي لريو دي جانيرو تم اتخاذ تدابير مهمة أخرى زي فتح المواني في عام 1808، تأسيس بنك برازيل أو بانكو دو برازيل في نفس السنة، معاهدات 1810، تأسيس المكتبة الملكية، إرسال البعثة الفنية الفرنسية عام 1816، وبرضه تم إنشاء هياكل إدارية متكاملة خلال الفترة دي. من هنا شهدت البرازيل تحولات كبيرة في السياسة. مثلا كان في حركة تحررية في برنامبوكو عرفت باسم ثورة برنامبوكو أو ثورة الآباء، واللي تم قمعها بشدة من قبل المملكة، بالإضافة للثورة الليبرالية في بورتو وعودة البلاط الملكي للبرتغال. كانت النزاعات دي حاسمة في استقلال البرازيل، واللي ما اعترفتش بيها البرتغال كدولة رسميا إلا عام 1825. العهد الأول من 1822 ل 1831. بيدرو دي الكانتارا الابن الرابع للملك جواو السادس، كان الأيقونة الرئيسية لاستقلال البرازيل، وبعد كده أصبح أول إمبراطور للبرازيل، ملقبا نفسه ببيدرو الأول. على عكس والده، بيدرو أعجب بالأفكار التنويرية ودافع عن الأفكار الليبرالية زي إلغاء العبودية وحريات الأفراد، وقال ساعتها إن بناء الرموز الوطنية جزء أساسي من الدولة القومية. هكذا هو الأمر مع البرازيل من الآن بعد أن أصبحت مستقلة. في السياق ده ظهرت مجموعتين سياسيتين غير رسميتين في النزاع على السلطة: الحزب البرتغالي واللي بيركز مؤيديه على الحكم المطلق والحكومة المركزية القوية والتجار البرتغاليين واستعادة البرازيل كمستعمرة للبرتغال، والحزب الثاني هو الحزب البرازيلي المؤلف من التجار البرازيليين وملاك الأراضي وملاك العبيد وأبناء الأوروبيين البرازيليين. وكانت أهدافهم الرئيسية هي الدفاع عن الحقوق والامتيازات اللي حصلوا عليها البرازيليين ومواليد البرازيل في الوقت ده. في عام 1823 تم إنشاء الجمعية التأسيسية الوطنية اللي أدت لظهور الدستور السياسي لإمبراطورية البرازيل سنة 1824. وعلى الرغم من دورها في البداية كان الحد من سلطة الملك وفقا للأفكار التنويرية، بس للأسف دستور عام 1824 كان استبدادي ومركزي وبيركز بس على شخص الإمبراطور. بعد صدور دستور عام 1824 بطابعه الاستبدادي الواضح، صار شعب برنامبوكو تاني، وفي يوليو 1824 وبعدها فترة قليلة تمرد اتحاد الإكوادور، وكانوا عايزين الانفصال وإنشاء الجمهورية. وبعد كده انشغلت الإمبراطورية البرتغالية في حرب سيسبلاتين أو بالبرتغالي حرب سيسبلاتشينا، مما أدى لمزيد من عدم شعبية الإمبراطور. في عام 1826 ومع وفاة والد الإمبراطور جواو السادس ابتدت مشكلة الخلافة في المملكة البرتغالية. مين هيخلف الملك؟ وبسبب كده وعدم القدرة على التهدئة في البرازيل تخلى بيدرو الأول عن العرش وترك ابنه بيدرو الثاني اللي عمره ساعتها بس كان 5 سنين خليفا ليه. بالرغم ان دستور عام 1824 نص ان لازم يكون عمر الامبراطور 21 سنة على الاقل عشان يقدر يتولى المنصب. عشان كده كان من الضروري انشاء حكومة الوصاية وبدء مرحلة جديدة من الفترة الامبراطورية. فترة الوصاية من سنة 1831 لسنة 1840. اتميزت فترة الوصاية بسلسلة من النزاعات المستمرة مع الحكومة المركزية، مما خلق مناخ سياسي غير مستقر. وفي الوقت ده نقدر نقسم القوى السياسية لقوتين أساسيتين، وهما ليبراليين ومحافظين.
والمحافظين كانوا بيتمتعوا بحضور سياسي أكبر. في محاولة لاحتواء التمردات دي، في سنة 1834 تم سن قانون إضافي لمراجعة بعض النقاط الهامة في الدستور عام 1824 اللي هو الدستور الاستبدادي، وده وفر قدر أكبر من الحكم الذاتي للمقاطعات. بالرغم من التعديلات الدستورية دي ما قلتش النزاعات والثورات على حكومة الوصاية في الوقت ده، ونقدر نلخص الأحداث اللي حصلت في الوقت ده كالتالي: انتفاضة ماليس 1835، انتفاضة كاباناجين 1835 ل 1840، تمرد سابينادا من 1837 ل 1838، تمرد بالايادا من سنة 1838 ل 1841، تمرد فهابوس من سنة 1835 لسنة 1845. في يوليو 1840 بمبادرة من الليبراليين اللي كانوا بيضغطوا على حكومة الوصاية ساعتها قدروا ينصبوا بيدرو الثاني البالغ من العمر 14 سنة ساعتها امبراطور للبرازيل. وطبعا الليبراليين عملوا كده عشان يشغلوا مساحة أكبر في القرارات السياسية، بالإضافة لتوفير وسيلة لاحتواء الاضطرابات السياسية اللي انتشرت في جميع أنحاء الإقليم. ومن هنا نبدأ العهد الثاني. العهد الثاني 1840 ل 1889. خلال الفترة دي حصلت تغييرات عميقة وتحديات كبيرة للإمبراطور. اقتصاد الإمبراطورية واجه صعوبات خطيرة من فترة التنقيب عن الذهب، ومع زيادة استهلاك القهوة في الخارج تم التفكير في زيادة صادرات البن، وبالتالي تقليل العجز التجاري. ومن هنا بدأت دورة القهوة واللي ضاعف نشاطها بشكل كبير، مع انه كان موجود بالفعل قبل وصول الجلاط الملكي البرتغالي. بدأ الاقتصاد يزدهر من الشمال الشرقي للبلاد للجنوب الشرقي اللي اتركز فيهم مزارع البن، وفي الوقت نفسه بدأ نظام الإنتاج الزراعي المكثف، وأصبح الفلاح بيتعرض لضغوطات كبيرة بالذات من البريطانيين مع المطالبة بإنهاء تجارة العبيد. وبدأت البرازيل في سن قوانين جديدة وهي إلغاء عقوبة الإعدام عام 1850، ووضعت قوانين مكافحة العبودية موضع التنفيذ. طبعا القوانين دي أدت لوجود مناخ سياسي ومجتمعي كبير، وده أدى بعد كده لحركة الإطاحة بالنظام الملكي البرازيلي. بعدها مباشرة اندلعت حرب باراغواي في سنة 1864 لغاية 1870، وتم إرسال العبيد لساحة المعركة. معظمهم طبعا أجبروا على الحرب مع وعد بحريتهم بعد الانتصار. بعد انتصار البرازيل وارتفاع مستوى مديونياتها لتمويل الحرب، أصبح بيدرو الثاني ضعيف سياسيا، وبدأ الجيش يتغلغل في السياسة ويحتل مساحة أكبر في النقاش السياسي، لدرجة أنهم أعلنوا الجمهورية عام 1889. الفترة الجمهورية عام 1889. نقدر نقسم الجمهورية البرازيلية على النحو التالي: الجمهورية الأولى، الجمهورية القديمة، من عام 1889 لعام 1930. الحكومة المؤقتة، من عام 1930 لعام 1934. دستور فارغاس، من عام 1934 لعام 1937. الولاية الجديدة، من عام 1937 ل 1945. الجمهورية الرابعة، من عام 1945 ل 1964. الحكم العسكري، من عام 1964 ل 1985. الجمهورية الجديدة، من عام 1985 لغاية وقتنا هذا. الجمهورية الأولى 1889.
في بداية الجمهورية مباشرة حصل واحدة من أكبر النزاعات المسلحة في الفترة دي، وهي حرب كانودوس من عام 1896 ل 1897، واللي لا تزال أسبابها غير مؤكدة وغير معروفة لغاية دلوقتي. بس الحدث الأهم في الجمهورية الأولى هو تولي برودنشي دي مورايس رئاسة البلاد، وهو أول رئيس مدني منتخب للجمهورية البرازيلية بانتخابات شعبية. تميزت الفترة دي من الجمهورية الأولى بتداول السلطة بين حكم النخبة، وهم أشخاص معروفين في ساو باولو ومينا جيرايس، واللي أصبحت سياستهم تعرف باسم سياسة كافيكوم لايتشي أو سياسة قهوة باللبن، اللي هو حكم القلة المتفق عليهم من النخبة. النوع ده من السياسة ساهم بشكل أكبر في عزل الولايات الأخرى في الاتحاد البرازيلي وعزز هيمنة جنوب شرق البلاد. بس في سنة 1930 مع الحركة المدنية العسكرية بقيادة جيتوليو فارغاس، بعد ما شكك التحالف الليبرالي في فوز واشنطن لويس في منصب السلطة التنفيذية الوطنية، بدأت ثورة 1930 مرحلة جديدة من الجمهورية البرازيلية. فترة فارغاس من 1930 ل 1945. خلال عصر فارغاس من 1930 ل 1945 كان في إعادة ترتيب القوى السياسية، واللي اتركزت في القطاعات الوسطى من المراكز الحضرية. كان برضو في فترة نمو صناعي، ونعتبرها فترة النمو الصناعي الأكبر في تاريخ البرازيل، وده حصل برضو لما تم توحيد قوانين العمل في 1 مايو 1943. وبالرغم من كده من المهم اننا نأكد ان الولاية الجديدة بتاعت فارغاس كانت ديكتاتورية اضطهدت القادة السياسيين المرتبطين بالحزب الشيوعي البرازيلي، بالإضافة انها تحالفت مع حركة العمل التكاملي البرازيلي واللي بتستمد مبادئها من الفاشية السياسية. في الوقت نفسه كان فارغاس مسيطر سيطرة كبيرة على الحركة العمالية، لدرجة انه كان مسيطر على جميع أنشطة النقابات، عشان كده أطلق عليه فارغاس الشعبوي. في الواقع شخصية فارغاس متناقضة ومميزة في نفس الوقت. كان عمالي ديكتاتوري، وفي نفس الوقت أثر في تاريخ البرازيل لغاية الوقت، لدرجة انه هو المرجع السياسي والتاريخي الرئيسي لحزب العمال البرازيلي اللي تولى حكم البلاد في فترة ما، ومؤثر على النقابات العمالية لغاية دلوقتي. عشان كده مع علاقة فارغاس بالعمال وسيطرته على الدولة من خلال الصناعات، أصبح تهديد سياسي كبير لقيادات المجلس العسكري البرازيلي اللي كانوا عايزينه يستقيل في النص الثاني من الأربعينات من القرن الماضي. ومع سلسلة من الضغوطات من قيادات الجيش سعيا للتدخل في السلطة، انتخب فارغاس عام 1950 عن طريق التصويت المباشر، وتولى الرئاسة عام 1951، وتحت ضغط من الجيش والمجلس العسكري ساعتها اللي كان بيهددوا دايما بانقلاب في البلاد وانه عايزينه يبقى رئيس سوري. انتحر فارغاس في الساعات الأولى من يوم 24 أغسطس 1954. بالرغم ان الجيش البرازيلي حاول يأخر الانقلاب، بس البرازيل دخلت في عدم الاستقرار السياسي في عام 1961. كان المفروض ان وزير العمل السابق في عهد فارغاس ونائب الرئيس ساعتها في الوقت ده جواو جولار اللي هو يتم انتخابه كرئيس، خاصة بعد استقالة رئيس الجمهورية ساعتها جانيو كوادروس، بس تم منعه من خلال الجيش. ساعتها أعلن ليونيل بريزولا حاكم ريو جراندي دو سول في الوقت ده الحملة من أجل الشرعية، لدرجة أنه حمل السلاح لضمان تنصيب الرئيس الجديد. وبالرغم من كده في إبريل عام 1964 استولى الانقلاب العسكري في البرازيل على الحكم بدعم من الولايات المتحدة، وأسس ديكتاتورية استمرت 21 عام. الحكم العسكري. خلال الحكم العسكري تم تعليق سلسلة من القوانين الحقوقية
التي تحققت مع دستور عام 1946، وتم إصدار قوانين ديكتاتورية حظرت من خلالها الاجتماعات السياسية، ونفذت رقابة مسبقة على الأفلام، الكتب، المسرحيات، وحتى البرامج التلفزيونية، ومنحت الرئيس الحق في إغلاق الكونجرس بالإضافة لقوانين قمع الحريات. خلال الفترة دي ظهرت أيضا حركات فنية مهمة وقفت مع مقاومة النظام، مثل السينما الجديدة، واللي أحدثت ثورة في مجالات كتير في البرازيل وبيستفادوا منها لغاية دلوقتي. ومن ساعتها بدأت عملية الانفتاح السياسي للنظام ببطء وتدريجي بهدف تسليم السلطة السياسية للمدنيين. في عام 1985 تم تسليم السلطة التنفيذية من الجيش بشكل غير مباشر، وتم انتخاب تانكريدو نيفيز رئيسا للبرازيل. وبالرغم من كده قبل توليه المنصب توفى بسبب عدوى ما، وتولى جوزيه سارني نائب الرئيس ساعتها رئاسة البرازيل في مارس 1985، منهيا فترة الحكم العسكري. الجمهورية الجديدة من 1985 حتى الآن. تبدأ فترة الجمهورية الجديدة من سنة 1985 لغاية دلوقتي، ودي أطول فترة ديمقراطية في تاريخ البرازيل. ابتدت بمكافحة التضخم وزيادة الأسعار اللي سببتها النزاعات السياسية قبلها، بالإضافة للدين الخارجي اللي اتضاعف خلال فترة الحكومات العسكرية 30 ضعف. ومن ساعتها لغاية دلوقتي تولى البرازيل 8 رؤساء، أولهم فرناندو كولر دي ميلو في عام 1989. في عام 1988 صدر أيضا دستور جديد واللي اتسمى بعدها باسم دستور المواطن، عشان كان بيكفل حريات الأفراد والمصلحة العامة قبل الخاصة، وقضى على الدستور اللي وضعه المجلس العسكري. وخلال الرحلة الديمقراطية للجمهورية الجديدة تعرض رئيسين بس للمساءلة والإقالة. في الفيديو الجاي إن شاء الله هنتعرف على البرازيل عن قرب كدولة، وعن جغرافيتها وسكانها، وإيه اللي بيميزها عن أي دولة تانية. Até a próxima. Tchau.